دوشتو؟ على فيه نخنز ولا كيفاه؟ لا قلت لكم دوش باين من عندنا. بويا حنا ندوشو غير من شهر لشهر، بالله الباب بالله. دوشي. واه. مدوشين حنا. راكم مدوشين؟ علاه؟ راكم مدوشين؟ مدوشين. كلشي قافله. اقفل عليهم. صح. اقفل. شو دوشوا. واه. شوف ملي تبغوا دوشوا عيطوا لي. واه اقفل. سيمانه، 4 ايام، 5 ايام، ولا ملي تبغوا عندهم دوشوا. اي انا قلت ساعتني فريجيدار دير له قفله. ريجيدار؟ واه. الحرام غير ديروا له سلسلة كيما بكري واه. صح هذاكش. شبعت كرشها. لا هاتينا كلشي راه مبلع، الغاز الليسي كلشي راه مبلع، حتى دوش مبلع قلب. فريجي القشة ديري لهم كيما فرماج والحوت واللحم وكاش dessert ديري تحت المخدة، ولكن ما لقى شي بطاطا ولا خضرة تنكل، هما راه كي الزوين ما ياكل. بصح غدوه ان شاء الله نجيب واحد السلسلة تاع كاميون عمري كلشي والخدمة تاع الحبس هاك كبيرة، راكي فاهمه؟ واه يلا يلا. صح. الو واه عبد القادر، واه صاي واه دابزنا معاه من على 3 ايام ولا رانا نفحتوه باش تجي نتايا، واه صاي واه كاين نتايا غير مسلمة عليك فضيلة ما واه كي راه. واه ماشي. واه بويا راه هنايا. ايه. من بعد عاود عيط لي، من بعد نتلاقاو صح واه. اه. واه بويا. الله يخلف على ما بويا. يا. الله يخلف على ما شرات علي. ماشي. يا. ناخذ بدلته مع هذا. مالك بويا ما بغيتش؟ تيقول انا عم ضدي تقولي نوكلك التبن، والله ليش تقول انا نوكل فيكم التبن، خادعين المية ما عرفتش. صح attention. ها صح دارها تبرد. كاع هضرنا انا بالطرطق، انا محل على بخطرات. يحوشي في الترطيب غير يقولوا بها يحوشي في الترطيب. شكون؟ بوها كنا اللي جبتها لنا. ابويا خليها بلاش. السلام عليكم سي الحاج. سي الحاج. كي راهو؟ كيف؟ حاج كي راكي؟ كيف؟ ماشي. كيف؟ كي راكم؟ جو ايه جيب لك كل شيء عمك ريحتي شوية؟ الحمد لله. واه جمع انت. كي راكي بنتي؟ يا رايح. لاباس عليكم الحمد لله. ياك سي الحاج. لاباس. لاباس الحمد لله. ايوا. الله يعز. شو الحمد لله في التليفون غير خير ان شاء الله. غير خير، لا نساوي الشكل بزاف. لا انا اقول في التليفون انا كاين لي شهر ملي تزوجوا او تركبوها. نعم سيدي. وهي راهي امها. نعم. او تمسى كل يوم. حاولي تاع قالك كثر، حاولي تقرا انا وريحت. انا شفت. تاع قالك deuxième، علاش كنا او ولا deuxième. حاول على انا نحن عارف قال لنا الدار تزكى. انت بقى تستقسم جدا باش تجبدوا العقلية. لا شوف العقلية علاش كنت صح. حنا نجيو نديرو حاجة تاع خير وماشي نجيو تاع خير، ما بدلكش بنتي لولدك. بنتك باش من شعري طيحتني في الارض. بنتي توصل. واش والله لا والله لا نجوع. وين راهي وين راهي؟ لا عرفنا حضرتك مازال هي ما نهضر معاها، جيت تهضر معاها نبقى نعيط. هاي خويا يعني انا خويا شوف تقينا برضا شي حاجة لا حرام على ولدك كنت برضا يا خويا يدير هضره. ولدك يدير هضره واحد. يا انا راسي دار، انا بهضر مع زوج ولد 6 عام ونضل مع البنت هي déjà بنتي رايحة، déjà بنتي رايحة وهي غير دايرة السب عليك خليها اليوم. وين تروح وين دير هضرها وحدها بصح ولدي ما يخرجش من الدار. هذيك حاجة اخرى. شو انا جبت ولدي ما كانش يدي لي مرا وتروح راك مريض انت من عقلك. وانا بنتي باش تجي عندي للدار ما تجيش، انا عندي شهر من اللي بديت لكم، من جيتو عندي طلبتني فيها سي الحاج. غبنتك؟ لا. ما غبنتكش؟ لا. شروط. صحيح تعرف امها. تعرف امها. ولا هضر مع بنتك. سمية. بالطبع يا خويا. وفيها كاع ربك يا خويا. راهي البارح تزوجت كل يوم هاكا ما توصل 12 عليك. toujours هاكا. تقعد على 12 عليك تقعد على كيف؟ زمان هاتوا الشيطان. مازال راكم غير نتوما. بابا لي زاد لي زاد لي زاد. ان شاء الله ما الراس. بس. عندك تسلم معايا عندك. وانت زعما الله انا محاكلينها ثلاثة. يا سيدي غرقوني وداروا عليا. خمسة عيني. يقول لي بنتك شهر تروح دبر عليها. بنتي باش تجي هكا ما تجيش. وانت يا العنقروش. انا نقول لك يا اسمع هاش. هاتي هاتي حبسي ريحي ريحي. شوف اللي شاد المرشد البنت. انت اللي شاد. قلت لكم انا غادي يولي الصامت والله. ما تعرفناش حتى هيا بنتك شيها السكنة كيما راهم يديروا. تسير راهم خليني نهضر. تسيدك راه مشيت شي عامين. صح معنا بعض الموطن خلاص سبحان الله. والله راسك المدرك هنا. الروماتيز يا ودي ما تمشي ليها. هاوني مسماريه انا. خليني نهضر. البنت دبر عليها. وين دبر عليها؟ دبر السكنة ولا دبر راسك؟ وين السكنة وين نديها؟ وين تديها؟ انا مدرهمك وراها. ما عنديش انا لو كان شي عندي نديرها في الدنيا دنيتين يا صاحبي. اما انا روح شوف انا تاني نسحق ولد. اسمع غادي الاولى تاني واسيدي انا نسحق ولد. هادو ما عندي اسمع. بس عندك سي هو اسكت تسمعوا بويا وامك صاحبي. انت ليش رايح مولي؟ زين زين زين. يا عمك. صار قلت لك بلي زين. هيا. والله.